هذه الآية يستفاد منها فائدة عظيمة جدا، وهي قدرة الله سبحانه وتعالى على إظهار ما نخفيه من الذنوب والمعاصي. يعني القلوب فيها يعني أمور يسرها كل واحد منا، لكن الله سبحانه وتعالى قادر على أن يظهر ما تكنه في قلبك. لذلك ختم هذه الآية بقوله والله مخرج ما كنتم تكتمون. ويوضح هذا قول الله سبحانه وتعالى والله عليم بذات الصدور. بذات الصدور يعني ما يكون في ماذا قلبك الله سبحانه وتعالى يعلم به. لم يقل والله عليم بالصدور، قال بذات الصدور. أي شيء يختلج في صدرك فاعلم أن الله سبحانه وتعالى عالم به. ويقول جل في علاه قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. فاحذر إذن أيها المسلم، واحذر خصوصا أنت يا طالب العلم، احذر أيها المسلم واحذر أنت خصوصا يا طالب العلم أن تجعل الله عز وجل أهون الناظرين إليك. إياك أن تجعل الله سبحانه وتعالى أهون الناظرين إليك، وخاصة يا إخواني في هذا الزمان، خاصة في هذا الزمان الذي تيسرت فيه أسباب المعاصي. هذا الزمان الذي تيسرت فيه أسباب المعاصي، فالواجب على العاقل منا أن يهتم بإصلاح سريرته وأن يقوم بحراسة قلبه. هذا واجب علينا أن نهتم ماذا بما يصلح سريرتنا، وأن نري الله سبحانه وتعالى كل خير. أما الذي يكن في نفسه يعني معاص وذنوب فيعلم أن الله عز وجل قادر على إظهار ذلك. لذلك قال العلماء من أصلح سريرته أصلح الله ظاهره، من أصلح سريرته أصلح الله ظاهره، ومن أفسد سريرته فضحه الله أمام الخلائق. ورحم الله من قال وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. كن طالبا للعلم واعمل صالحا فهما إلى سبل الهدى سيان أو سببان. لا تعص ربك قائلا أو فاعلا فكلاهما في الصحف مكتوبان. فهذا يعني من الأسباب العظيمة التي ماذا يجب على طالب العلم أن يحرص عليها، لأنها تفتح له بابا عظيما في التوفيق وبابا عظيما في ماذا الانتفاع بالعلم. أما أن الإنسان يظهر للناس الصلاح ثم إذا خلا بمحارم الله عز وجل انتهكها فهذا دليل الخسران ودليل الخذلان. وكما قلت خاصة في هذا الزمان عندما تيسرت هذه الوسائل الحديثة، فيمسك الإنسان جواله أو يختلي يعني في غرفة ويغلق الباب ولا أحد يراه، لكن دائما يذكر نفسه بأن الله سبحانه وتعالى يراه. وهذا أعظم زاجر لنا يا إخوان، أعظم زاجر، وهذا ما يجب أن يربى عليه المسلمون. فإذا غفل الناس عن هذا الأمر ألا وهو مراقبة الله عز وجل فيكثر فيهم الشر وتكثر المعاصي. أما إذا راقب الله عز وجل فإنه يحصل الخير كل الخير. فلذلك علينا أن نعتني بالسرائر حتى يصلح الله سبحانه وتعالى ظواهرنا. نعم.